Donc bonjour et bienvenue dans une nouvelle vidéo sur votre chaîne Biologie TV. Donc dans la vidéo on va continuer notre module biologie cellulaire. La vidéo ça a la différence entre une cellule animale et une cellule végétale. Donc كنصحكم بلي ضروري خصكم تفرجوا في ديك لا سيلول باش تعرفوا لا ديفيرونس يعني ما بين هاد لي دو تيب دو سيلول. كذلك درنا واحد بتي طابلو دو كومباريزون بوين كومان و بوين دو ديفيرونس يعني اوجه الاختلاف واوجه التشابه ما بين سيلول انيمال و سيلول فيجيتال. دابا غندوزو لواحد نوفيل كومباريزون اللي هي ديفيرونس ما بين سيلول اوكاريوت و سيلول بروكاريوت. دونك شنو هي اولا سيلول اوكاريوت و شنو هي سيلول بروكاريوت؟ eucaryote خلاص واحد لو نون غريك كتعني فري، كاريوت كتعني نوايو. دونك eucaryote كتعني سيلول عندها ان فري نوايو، بينما بروكاريوت برو كتعني قديم او تقدر تسميها تا فو. يعني بروكاريوت كتعني فو نوايو ولا اونسيان نوايو على حسب كل واحد كي كيسميه. دونك هذه من ناحيه يعني ديال التسميه. دونك دابا غنشوفوا لي ديفيرونس اونتر شاك تيب دو سيلول. اول حاجه يعني علقتوا لي في فيسبوك خلاص كيجيوني ميساجات في لاباج فيسبوك ديال بيولوجي تي في اللي تلقاو لي نديرها في ديسكريبسيون بلي قلتوا عندك رسم زوين ايتترا. دونك دابا جيت حنتكم وكنقدم لكم نوتر سيلول بروكاريوت. نوتر سيلول بروكاريوت دونك حاولت نرسمها يعني عادي ماشي كاع رسمتها حالتها مي ما درتلهاش الاتقان ديال هاد العجب اللي درت هنايا. دونك نوتر سيلول بروكاريوت اول حاجه الغلط اللي درتو يعني ماشي كنعتبروش انا غلط مي غير باش نوضح لكم سيلول بروكاريوت و سيلول اوكاريوت ديفيرونس ديالها في لاطاي. اول اختلاف ما بيناتهم هي لاطاي. دونك لاطاي ديال سيلول اوكاريوت فيجيتال ولا انيمال كتراوح ما بين 10 حتى 100 ميكرومتر، بينما سيلول بروكاريوت كيتراوح لاطاي ديالها ما بين 1 حتى 10 ميكرومتر. هذه هي لاطاي. دونك انا كيف ما كتلاحظوا رسمت بروكاريوت كبر من الاوكاريوت. المهم غير باش يوضح لكم يعني الشكل وصافي حتى انا كبرت. دابا غنحاولوا ندخلوا البوين دو فيو. ندوزو في الاول يعني مورفولوجيك. يعني اول حاجه يعني مورا لاطاي كتجي لو نومبر، يعني انه عاده سيلول اوكاريوت كيكونوا بهم بزاف كيكونوا لنا تيسو، بينما سيلول بروكاريوت كتكون سوليتير كتكون وحده. كنقول عاده ولكن ديما كيكونوا دي زيكسيبسيون. بحال في سيلول بروكاريوت غادي تلقاو مثلا سيانوباكتيري اللي كيكونوا بزاف بهم. سيانوباكتيري واحد لي تيب ديال لي زالك اللي كيتسموا الغ بلو فير سيانوباكتيري. وكذلك في سيلول اوكاريوت كاينين لي بروتوزوير اللي كيكونوا اوني سيلولير وعندهم ان فري نوايو. دونك هادي دوزناها. دابا غندوزو لي زورغانيت. خلاص اول حاجه كنقدروا نشوفوها لا دي ان. لا دي ان ديالنا كيف قلنا انه كيكون ما مخبعش في واحد لا باغوا نوكليير ولا واحد لو نوايو، ما كيكونش هنايا سو فورم دو كروموزوم على حسب خلاص لا فاز. كيكون نو عندهم واحد لا دي ان نو، يعني كيكون غير كومباكتي تري كومباكتي باستعمال واحد لي بروتيين دو كوندونساسيون، يعني كيتجمع كيتعصر بحال ورقه طويتيه على 4000. المهم تعبير مجازي. تا لا دي ان سيلول اوكاريوت كيكون كومباكتي ولكن باستعمال خلاص لي زيستونات، ولكن كتكون كومباكتاسيون قل من هاد السيلول بروكاريوت. هذه اول يعني اختلاف. دونك وقع واحد البسي بروبليم في التصوير. كنت كنهضر على لا دي ان. دونك قلنا بلي انه الفرق ما بين بروكاريوت و اوكاريوت في لا دي ان يعني انه في البروكاريوت كيكون ان دي ان نو لي بيان كومباكتي، بينما في لي سيلول اوكاريوت كيكون ان دي ان اللي هو انفلوبي في لو نوايو يعني مخبع. ديفيرونس واحده اخرى نحاولوا نديروا واحد التيت كومباريزون ما بين سيلول فيجيتال و سيلول بروكاريوت ولا بكتيريان. يعني فيجيتال كتمثلنا لي زوكاريوت وهاد البكتيريان كتمثلنا لي بروكاريوت. من ناحيه شنو نديروا هاد الكومباريزون؟ من ناحيه لي زورغانيت يعني داكشي اللي داخل هاد لا سيلول يعني سواء بكتيريان ولا فيجيتال. فاول حاجه يعني ديفيرونس انه البروكاريوت ما عندهمش كاع لي سيلول يعني دي زورغانيت ا ممبران، يعني بحال ميتوكوندري
بحال هاد الكلوروبلاست. فالسيلول البروكاريوت ما عندهمش كاع هاد الميتوكوندري، ما عندهمش كاع هاد الكلوروبلاست. الا كانوا مع شي استثناءات بوسيبل ما نعرف، مي عاده ما عندهمش. حيت بحال الكلوروبلاست بالنسبه كي قبيله عطيتكم مثال ديال لي سيانوباكتيري، سو سون دي زالغ بلو فير، دونك كيحتاجوا يديروا التركيب الضوئي واخا هما دي بروكاريوت. دونك عاده ما كيكونوا ابسون، مي ديما كيكونوا دي اكسيبسيون. بينما الميتوكوندري خلاص ما عندهمش كاع. كذلك كيكون عندهم يعني الحاجه اللي موجوده هو انه كاين لي ريبوزوم. دونك لي ريبوزوم هما هادو اللي مثلتهم هنايا. فغير الفرق هو انه عاوتاني لي ريبوزوم في هاد السيلول بروكاريوت غتكون يكونوا صغارين من لي ريبوزوم اللي كيكونوا في السيلول اوكاريوت. قلنا لي ريبوزوم هما اللي مسؤولين على انتاج ولا تكوين لي بروتيين، لي ديفيرون بروتيين، لا ستركتورال اللي تحتاج كاع هاد لي تيب دي سيلول، لي تيب دو سيلول. كذلك كيكون عندهم هاد لي موين دو لوكوموسيون اللي كنت قلت لكم عندي بروبليم ديال التصوير فكنظن ما شرحتهمش عاوتاني. الفلاجيل ou les cils ou les qui كيسميوهم les pili. هادو ce sont des moyens de locomotion باش هاد البروكاريوت يتحرك سواء بحثا على الغذاء ولا بحثا على une note فين غادي يسكن ولا فين غادي يعيش ولا غادي يدير معاه une symbiose ولا يكون بارازيت على حسب التيب ديال هاد البروكاريوت. كذلك يكون عندهم هاد لي بلاسميد. هنايا وقيلا كنظن بلي كيكون ان سول بلاسميد. حيت شنو هو البلاسميد؟ هو بحال كتقول الكروموزوم ديال اون سيلول بروكاريوت. الكروموزوم كيكون عند لي سيلول فيجيتال ولا سيلول انيمال لا اوكاريوت اون فاسون جينيرال، ولي بلاسميد كيكون عند لي بروكاريوت. دونك شنو اخر يكون كديفيرونس؟ خلاص لا كابسيد اولا لا كابسول اولا غادي تسمي كجدار سيتوبلازمي كيكون كومبلكس تري كومبلكس عند لي سيلول بروكاريوت مقارنه مع سيلول اوكاريوت. فمثلا الا درنا هنايا حاولنا نديرو 3 دي، كنتمنى عاوتاني التصوير ما يتبلوكاليش. الا حاولنا نديرو 3 دي القاو مثلا في هاد لا سيلول بكتيريان كيتكون من مجموعه من الطبقات، كيتكون مثلا بلا كابسول، كيتكون من جدار سيتوبلازمي، وعاد كيتكون من لا ممبران سيلولار ولا لا ممبران بلازمي. يعني كيكون كومبلكس على لا سيلول اوكاريوت. علاش؟ كوم موين دو ديفونس. يعني مثلا منين غادي يجيو واحد لي زونتيكور ولا يجي شي حاجه اللي غادي تحاول تحفر هاد السيلول بروكاريوت باش اليمينيها، غادي يلقى واحد يعني بحال جدارات ولا دفاعات باش يصعيب عليه يخترق هاد السيلول بروكاريوت. حيت بعض المرات هاد السيلول بروكاريوت كتهاجمها سيلول بروكاريوت واحد اخر. كتمنى بلي ان الفكره وصلات. دونك هادو ديفيرونس كذلك من ناحيه ستركتورال. دونك وكذلك كيكون عندهم كنظن نسيت ما قلتش لي فيزيكول كيكون عندهم بجوج. لي فيزيكول كيكون عندهم بجوج، بينما ما كيكونش عند لي سيل بروكاريوت. واخا كنظن بلي قلتها بروكاريوت ما كيكونش عندهم لاباري غولجي، ما كيكونش عندهم لي ديفيرون تيب ديال ريتيكولوم اندوبلازميك، يعني لا ليس لا ريغو. دونك دابا غادي نحاولوا نديروا واحد الطابلو باش نديروا عاوتاني، يعني نديروا اون بتيت ريكابيتولاسيون. المهم كنظن بلي قلتها مقاده. الفرق ديال ما بين سيلول اوكاريوت و سيلول بروكاريوت. دونك سيلول اوكاريوت و سيلول بروكاريوت. كذلك غادي نكون حطيت لكم واحد ليان في ديسكريبسيون ديال واحد الريزومي، واخا ماشي ريزومي يعني كي فيه بلوس دو ديتاي ديال على لا ديفيرونس ما بين سيلول بروكاريوت و اوكاريوت، كما حطيت لكم في الفيديو اللي دازت في الديفيرونس ما بين سيلول فيجيتال و انيمال، حاطه في يعني في السيت ديالي. يعني الا بغيتي تشوف كاع داكشي لي ديتاي، وكنحط فيديو يعني ديسكريبتيف اللي كيكون عاده بلونغلي، اولا يعني الا كان دي زيليستراسيون باش توضح لكم الصوره اكثر، يعني تصاور ماشي غير بحال هادشي اللي كنرسم انا. دونك سيلول اوكاريوت و سيلول بروكاريوت، اول حاجه قلنا لا ديفيرونس في لا تاي بلو غروند، تاي نديرو بلو بوتيت ولا نديرو لها هي موان باش نعرفوا بلي انا طاي في الكاريوت كبر من لا طاي في لي بروكاريوت، يعني بروكاريوت صغارين بزاف. دونك هنايا لي زوكاريوت نديرو بروكاريوت ما عندهمش ميتوكوندري، ما عندهمش
كلوروبلاست. هادي كنديرها بين قوسين حيت راه قلت لكم علاش، لانه لي سيانوبكتيري عندهم، حيت هما اللي كيديروا لنا تركيب الضوئي خلاص، هما دي بكتيري. كذلك بينما هادو عندهم ميتو وعندهم كلورو. هادو عندهم الميتو الريتيكولوم وعندهم لاباغي دو غولجي. دابا نصوب لكم نيت طابلو في السيت ديالي، في ديك اللين اللي غنحطكم في الديسكريبسيون، غادي نصوب لكم طابلو واحد اخر بحال هذا، يعني غادي يكون بلو ديتايي، يعني ما فيش غير هاد الاختصارات مثلا ميتوكوندري كنكتب لها هنايا ميتو مثلا على حسب الكونتكست، يعني ماشي ديما تبقى تكتب ميتو راه كتعني لك ميتوكوندري. انا هي كنقول لك هي دابا كنكتب لك ميتو كنقول لك شنو هي. دونك اباري دو غولجي هنايا ما كاينينش، با داباري دو غولجي با دو ريتيكولوم. وي نسيت الانقسام في لي بروكاريوت كيفاش كيكون بحال سيلول انيمال، كيكون واحد سامبل اترونغلومون، يعني انه سيلول بكتيريان هي هذه ديالنا، كيجي لا دي ان هنايا، كيجي ديك لي زورغانيت قد هنا تقريبا، ماشي ما نقولش قد يعني لي ريبوزوم ايتترا، ما بها ما عليها تيبقى على واحد الانقسام هنايا كتخنق. بينما السيلول انيمال خلاص نفس الحاجه، غير هي كدوز من ديفيرون زيتاب. اون بليس دو سان سيت واقيلا فيجيتال ما قلتلكمش في الفيديو اللي داز كيفاش كيوقع الانقسام ديالها، كيجي غير واحد الغشاء يعني كيتكون هنايا اللي كيقسم، يعني ما كيوقعلاش ان اترونغلومون. المهم قلنا الريتيكولوم هضرنا عليهم، هضرنا على لاباري دو غولجي. كذلك النوايو، بيان سور النوايو اهم حاجه، حيت هادو اوكاريوت عندهم فري نوايو، ولا نقول بريزونس دو نوايو، حيت علاش درت لها او يو، نوايو ا او، وهنايا نديرو ا دي ان نو، يعني انه ا دي ان مرخي، ما كاينش شي حاجه اللي كتغطيه اللي هو لو نوايو في لو كا ديال لي سيلول اوكاريوت. كذلك شنو اخر يكون نومبر دو كروموزوم، يعني هيكون كثر من لي بروكاريوت. لي زوكاريوت فيه بزاف لي كروموزوم، بينما لي بروكاريوت كان سميناهم دي بلاسميد. قلنا ريتيكولوم، ا دي ان قلنا عليه، الميتوكوندري خلاص، فيزيكول هضرنا عليهم. لي فلاجيل موين دو لوكوموسيون، فلاجيل و لي سيل ولا لي سيغ ولا لي بيلي على حسب، عندهم بزاف التسميات. لي سيغ مختلفين على لي سيل، هذه يعني لي سيغ كيكونوا طوالين بزاف موان نومبرو يعني قلال، بينما لي سيل كيكون داير بحال الشعر، يعني بزاف بهم كيكونوا قصار. هذه ديفيرونس ما بين سيل و سيغ. دونك قلنا هنايا بلوس فلاجيل. ثانيا في لي سيلول اوكاريوت كاينين شي وحدين عندهم لي فلاجيل وعندهم لي سيل مي قلال، بلوس فلاجيل بلوس سيل. دونك كنظن بلي كلشي هدرت عليه، كنظن بلي كلشي صافي قلتو. دونك كنتمنى بلي لا فيديو عجباتكم، بلي استفدتوا معايا في هاد لا فيديو. ما تنساوش تضغطوا على زر لايك وتبارطاجيو لا فيديو مع فوزامي باش كلشي يستافد. الا عندكم شي اقتراح ولا شي حاجه نسيت ما قلتهاش، ما تنساوش ديروا في لي كومونتير باش يستافد واحد اخر، ويعني باش تعمل فائده، حيت راني ماشي شي حاجه يعني بيان سور راني بنادم، يعني تقدر تفلت لي شي حاجه. دونك ما تنساوش كذلك تفولويو لا باج فيسبوك اللي عندنا ديال بيولوجي تي في، نفس السميه نفس كلشي، يعني بيولوجي تي في. كنحط فيها يعني دي ريزومي دي ترول، شي حاجه اللي عندها كاع علاقه مع البيولوجي، وفيديو اخر ان شاء الله.